السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. داخلين طبعا على الشتاء والبرد ونزلات البرد والنزلات الشعبية والصداع والإنفلونزا والزكام والرشح وكل الكلام ده. دي روشتة منزلية مجانية لعلاج نزلة البرد. اللي عايز يعالج بقى صح، اللي عايز يعالج نزلة البرد الشديدة قوي وعايز يعني ايه يتخلص منها بالأدوية بدلا من الكشف. طبعا هو الدكتور بيكتب لك على شوية حاجات، وطبعا التحذيرات اللي هم اي حد عنده مرض مزمن يا جماعة او اي مرض معين، او مثلا سيدة حامل او مرضع او اي حاجة، يعني الطفل رضيع مثلا، او حد كبير عنده ضغط او سكر او كل الكلام ده. يعني قبل ما تاخد الادوية انت بتسأل على التحذيرات، يعني هل ده ينفع معاك ولا لا. ففي الحلقة اللي فاتت انا كنت اتكلمت ان احنا هنعمل سلسلة عن يعني الادويه دي تنفع معاك ولا لا، الادويه دي تنفع مع ده ولا لا، مع الحامل مع المرضع مع مريض الضغط مريض السكر. فانت لو عندك اي حاجه من الحاجات دي يعني دايما اسال، دايما اسال في الفيديو، في كومنت، في تعليق اسفل الفيديو، واحنا ان شاء الله نرد عليك ونقول لك ده ينفع معاك ولا لا. تمام. فدينا يعني علاج لنزله البرد الشديده قوي، اللي هو عنده احتقان انف، عنده صداع، عنده زغلله، عنده دوخه، عنده تكسير في عظم جسمه، عنده يعني خنفرة، عنده سيلان في الأنف، عنده احتقان أو التهاب في الجيوب الأنفية. الحاجات دي علاج لكل الأعراض دي. طبعا يعني بنحاول نعالج الأسباب، أسباب البرد. يعني لو في سبب معين من أسباب البرد اللي هي كانت السبب الرئيسي في ان انا يجيلي البرد الشديد قوي ده، اللي هو طبعا ايه، انا بشطف وبطلع في الهواء وباجي مثلا بكون متدفي او متغطي كويس وبروح طالع في الهواء، فحاول اعالج الحاجات اللي هي السبب الرئيسي في البرد. طبعا ده كوماتريكس مشهور جدا جدا في علاج البرد. طبعا ادويه البرد كتير جدا وكنا اتكلمنا عنها في الحلقه اللي فاتت او مع ماشي. ادويه الاقراص كلها يعني. شريته ب 15 جنيه، الجرعه بتاعته 3 مرات او 3 اقراص في اليوم. تمام. كوماتريكس. لو عندك طبعا كحة شديدة مع بلغم او السعال يعني، ابقى تاخد اوبليكس علبة ب9 جنيه. تمام. طبعا ادوية الكحة كتير جدا، الاوبليكس، توسكان، توسفان، فينتوكاف، فينتولين، حاجات كتير، نوتوسيل، حاجات كتير جدا، فورفينت برضو ده موسع للشعب الهوائية ومذيب وطارد للبلغم. فحاجات حلوة جدا للجهاز التنفسي. فده مذيب وطارد للبلغم و يعني مهدئ للسعال. ماشي، سواء بقى الاوبليكس او الفورفينتا او التوسكان او كل الكلام ده. هتاخد حاجة اسمها اوتروفين. اوتريفين. الاوتروفين ده يعني نقط للانف، عشان لو عندك رشح او عندك انسداد في الانف او عندك سهالة. طبعا دي في منها يعني اطفال، في منها رضع، في منها الكبار، فعلى حسب بقى ايه الشخص ده كبير ولا صغير. طبعا لو انا ما عنديش، لو في طفل يبقى الادويه ده هتمشي معاه. برضو الاوتريفين ده في منه اطفال، طبعا دي ب7 جنيه ونص. بنحط نقطتين في كل فتحه من الانف، من 3 ل5 مرات في اليوم، لا تتعدى ال5 مرات، ولا تستخدم لاكثر من 7 ايام للاشخاص الكبيره. ماشي. حقن الديبوفيت دي عشان دي تعمل كمقويات، ودي عشان العظم المكسر ده، الناس اللي بتقول لك انا جسمي مكسر من البرد وعظم مكسر، مفيدة جدا جدا الديبوفيت ليهم. تمام. فطبعا يعني ده الكومتريكس يعمل كمضاد حيوي، ودي عشان الانف، دي عشان العظام، دول او الادوية دي عشان الكحة والسعال والبلغم. حلقات كتير عن البرد، ولازم ناخد احنا بالنا شوية من الاسباب اللي بيوصلنا للاعراض دي. الاسباب، فلو عالجت السبب مش هتلاقي اي عرض من اعراض البرد ان شاء الله. ولكن طبعا
في كل البيوت كلنا بنصاب بالبرد، يعني مفيش حد بيطلع من الشتاء خالص من غير نزلة برد، حتى ولو كانت بسيطة جدا كده. تمام. فطبعا كل الناس اللي اول مرة تشاهد القناة او تشوف الفيديو ده، احنا كل يوم بننزل حلقة، كل يوم بننزل وصفة على القناة. ادوية رخيصة وادوية غالية، ادوية مفعولها سريع وادوية بسيطة، وبنعمل صيدلية في البيت. فتابعوا القناة عشان تستفيدوا بكل الحلقات دي، وان شاء الله نشوفكم في فيديو قادم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. لا تنسوا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.